Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day cause I was tired? Or did I get tired cause I slept too much? Slept too much. We go up and down, we go up and down on this roller coaster ride, roller coaster ride. We fall back sometimes, we fall back sometimes on this roller coaster ride. In this roller coaster ride. Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day cause I was tired? Or did I get tired cause I slept too much? Slept too much. اهلا جلي البنات. نتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم، وهذا الفيديو اصلا انا كنت درتو في الصيف ويلا كي مونتيتو دابا، فسمحوا لي الا كنت جاكم مع انا ما راه كنت كنموت بصح تحت دوك الكبابط، ونتمنى يكون نال اعجابكم وتقدروا المجهود. ما تنساو ديروا لايك وكومنت وقولوا لي شنو اكثر حاجه عجباتكم ولا استفدتم شي نصيحه. باي باي. اهلا الناس، مرحبا بكم مره ثانيه في القناه. معكم نجم اليوم وكيف ما هي مثل العاديه ديما كاينه انا. المهم الفيديو ديال اليوم غادي يكون خاص على كيفاش ماشي تنسيق ولكن اختيار الملابس او الحوايج اللي تختاروا سواء كنتو غاديين كتقلبوا على الشغل ولا عندكم شي لقاء هكا شويه بروفيشنال، جاكيت او جاكيته. وغادي تشوفوا الاغلب ديال الاحيان انا عندي شي 3 ولا 4 سواء كان سروال او لا جاكيته ولا القميجه كلهم بيض كحل شي حاجه مخططه صافي. غنقول لكم علاش ما كنشريش داك كري او لا البياض ولا داكشي. اغلب الاحيان كناخذ كحل، ولكن اهم شيء هو انكم تعرفوا الفصاله. يعني اهم شيء هو تعرفوا الفصاله. السروال كيفاش داير غنقول لكم الفرق ما بين واحد السراويل اللي تيكونوا فيهم لاستيك وما كيبقاو عراض. يعني الفصاله او الشكل اللي غنوريكم هما 3. هذا اللي سامبل ما فيه، هذا اللي هنا سامبل ما فيه والو،
وطبعا تفاصيل صغيره هي اللي كدير الحوايج زوينين، حتى على حساب الطالو يعني واش كنحسب يعني طالو او الكعب العالي واش كيبان واش ما كيبانش. هذا غندير عليه فيديو خاص لحقاش هو مسكين محقور، كاين اللي ماشي غير مريحين تقدروا تجريو بهم تسطحوا بهم تركبوا بهم تشقاو بهم مريحين بزاف، كاين اللي كيبانوا مريحين ماشي مريحين. حتى الطالو فيه وغندير فيديو الا انا شي حاجه شويه تعطيكم معلومه هاد السراول لي طوال اولا نتوما كفوه اولا اختاروه يعني على حساب نتوما. انا ما عنديش مشكل كنلبسو مع الطالو ماشي مشكل بالنسبه ليا، كنتو ما كتقدروش غتختاروا الحد اللي مناسب لكم نتوما واش وكونوا دائما فاش كتجلسوا حيت كيقدر يطلع وكتبان لكم الرجل ديالكم. فالمهم من تحت نتوما تشوفوا كتلبسوا دائما سبرديله او لازم كاس يكونوا يكونوا زوينين ولا بحال هكا ديال الخدمه. غادي نوريكم حتى هو من بعد في اغلب فيديو غنلبس في كاع اللوك اللي غنوريكم هذا ما عايش بزاف، ولكن غندير عليهم فيديو خاص هذا ماشي مشكل. نتوما كنتو ناس ما كيقدروش يلبسوا الطالو وعلى فكره يكون مسدود تقدروا تدخلوا ببساطه كما قلت لكم اي لوك غادي نوريكم كيجي مع هاد السبرديلات هادو اولا هذا ماشي سبرديله ما سبيبيط ما سبرديله هكا فيه شويه عالي لتحت وغادي نوري لكم عن قرب كيفاش كيجي. ولكن اكيد نتوما اللي غتمشيو تختاروا الحوايج سواء كان سروال او هكا خاص ماشي تمشي انت بسبرديله وباغا تلبسي من بعد مع الطالو ولا تمشي بالطالو من بعد باغا تلبسي مع السبرديله. قلت لكم انا اهم شيء هو تفهموا في الصالون هذا الفيديو اللي غتصلح لكم سواء كنتي كبيره غليظه صغيره قصيره كتبقى انيقه فيميني كيوت. الفرق الاساسي ما بين هاد الفصاله او الشكل ديال السراول اللي غادي نوريكم هو كاين واحد هما كاينين هادو اللي تيكونوا ماشي ما عرفتش كيف قلت مخيطين منفصلين هما هكذا عراض يعني كيف ما كتشوفوا غادي نقيسو نوري لكم فيهم لاستيك هنا الفوق. هذا هو الفرق بيناتهم فيهم لاستيك يعني فيهم شي مثلا الصدفه ولا السلسله مخيطين يعني مفصلين لكم. حتى هادو اللي هنا زوينين كما قلت هذا جا ستايل هو ولكن تغير الثوب وشويه هذا ماشي يعني ديال الخدمه بغيتي تخرجي. كنقصد بلي هذا النوع ديال الفصاله هذه كما ما كاين شويه مشكشك يعني عريض حتى هنايا ما كيلصقش عليك بالضروره 100% وكتقدري تهزي القميجه. انا غنلبسو نوريكم انا غير كنوري لكم هنا يعني مثلا فاش كديري هنا واحد هاد كانوا سميتو ما عرفت سميتو هاد العينات تكون هنا في الكرش الا بغيتي مثلا تخرجي غير هكذا كيفاش يبقى زوين متناسق انيق. اكثر نصائح ممكن وتختاروا الشكل اللي كيجي معكم ومن بعد نتوما كتصاوبوا ولا بغيتو مثلا تاخذوه تلبسوا مع سبرديله غادي شي بلاصه شويه رياضيه اكثر لنتوما اكثر. انا هذا الطريق كما قلت لكم لقيت فيه راحتي وغادي لكم كيفاش من هذا اللي هو شويه ديال الخدمه اكثر غادي نكون حوايج هما نفس الكونسيبت يعني لا في الصاله ما كيتغيروش بالعكس عرض من هادو واقيلا ولكن كيعجبوا زوينين كيوت نقدر نخرج بهم هكذا كل نهار. بغيت نوريكم كيفاش كيكونوا هكذا معلقين وملي غنقيسهم كيفاش غادي يجي. في اغلبيه الاحيان كنلاحظ كما قلت لكم وهذاك علاش انا شفتو هكاك وملي قيستو ما جانيش بحال كاين غير فرق كبير ما بين انا الا خليت هذا هكذا هابط مفتوح لتحت اصلا هذا عريض بحال السايه ولا هزيتو انا غنوريكم يعني شفتو كيزيد يعرض بحال انا دابا غنوريكم هاد الجاكيت هادو اللي عندي كلهم كحلين فاغلبيه الاحيان كنمشي للكحل حقاش كيجي مع كلشي وهما مختلفين في الصاله. غادي نوريهم لكم وغادي نقيسهم مع هاد السروال هذا او هاد البانطالاتو كما قلت لكم الكحل كيعجبني ولكن بالنسبه للصاله هذا هو احسن واحد عندي انا يعني العرض ديالو مزيان اوكي كنقدر نهزو من هنا فيه لاستيك والعرض ديالو مزيان. قيس مع هاد الجاكيت باش نوريكم الفرق بيناتهم وحتى نتوما تكون عندكم فكره الا بغيتو تمشيو تختاروها. هذه اللي كنت لابسه في اغلب الاحيان ديال الفيديو وهي كتجيني كبيره ولكن ماشي مشكل يعني مش بالضروره خاصكم شي حاجه لاصقه عليكم وعلى حسب عاوتاني كتقدروا تبغيو تلبسوا لتحت او لا تبغيو شي حاجه كما تكون شويه عريضه كتجي بحال هذا الشكل هذا
وهي راها عريضه، يعني الا بغيتو تسدوها كتقدروا تسدو هنا بحال هكذا، وحتى هنا كتبان عريضه. عليا انا شخصيا ما لاصقاش عليا، يعني خذوها دائما باش تبغيو تحركوا شي شويه يديكم الا كان ممكن، يعني كتقدروا ديروا لها شي حاجه الا بغيتو هنا تسدوها. حيت اصلا كنحيدها، مشيت لشي بلاصه كنحيدها. الطول ديالها كما قلت خاص تلبسوا شويه تحتها، يعني سولون كتجي حد هنا، يعني شو نتوما كما قلت تمشيو تختاروا ديكم هذه شوف على حساب واش كتلبسوها، ولكن هذه ما طويلاش بزاف بحال واحد وحده غادي نوريها لكم. هنا كتجي بحال هكا كما قلت لكم الا كنتو كتبغيو تخشيو شويه القميص هنا باش تعطيكم هذا الشويه ديال الطول. انا كتعجبني اكثر من اللور كتجي هكذا القميصه باقا طويله كما قلت لكم. اللي كتاخذها شويه عريضه من هنا كتقدروا تهزوها وكتبقى شويه مطويله من هنا. فالمهم هكذا كتجي هذا الشكل هذا. انا كنفضل تبقى هكا ما كنشدها، ولكن تقدروا ديروا لها شي لعيبه شي صريفه من اللي تيكونوا داخل ما كيبانوش ما كيأثروش على الشكل ديالها. المهم نتوما تختاروا اللي بغيتو تختاروا ولا تختاروا. المهم بديت ديالها واخا الا غلطت اللي قلتي كلمه غلط صحوا ليا ماشي مشكل. انا اصلا الدارجه ديالي ماشي 100% مقاده، ولكن المهم كنقضي باللي كان. بغيت نوريكم هاد البليزر هذا ولا الجاكيت. المهم انا غنقول لكم كلهم جاكيت وانتم قولوا لهم اللي بغيتو. هاد كتجي بهاد الشكل هذا، شوفوا هادي كتجي شويه طويله يعني من هنا حتى من اللور. تقدروا هادي عندها ديجا هذاك ديالها كتقدروا تسدوه من هنا الا بغيتو. شي حاجه غير ديروها الفوق ماشي بالضروره بغيتو تلبسوها، تقدروا تاخذوها حتى بحال هكا كيجي بحال هكا تيجي الشكل ديالها زوين. الا بغيتو غير تلوحوها الفوق هذا خاص المهم تبقى حاضر معاهم لا يطيحوا ليكم. اخر شي الا طاحوا كانت الشتا طاحوا في شي مرجان صافي تما مشيتو. زوينه الخياطه ديالها، غير هو كان من الايدين انا جاتني شويه كبيره ما حمقاتش بزاف شويه عراض عليا، ولكن اوكي ماشي مشكل كتجي بحال ما هكا. كتقدروا حتى هي تعقدوها هنا الا كنتو باغيين ولا تخليوها غير مطلوقه. كتهيا ماشي كحله، الا بغيتو مثلا تغيروا من الكحل كتهرس شويه داك الكحل تيكون شويه مهد بزاف واخا فيها الخطوطه هما خفاف ما عرفتوش كيبانوا اصلا، فماشي مشكل لبسنا مع هذا ما فيهاش خطوطه اللي هما مجهدين بزاف. هكذا وما سداهاش، يعني الا سديتها غادي تزيد زاير عاوتاني. فالمهم كتبقى الشكل ديالها مختلف زوين، ولكن ما مزيراش على فكره. نقدر نزيد نسدها غير المهم نسدها على حسابي في الفيديو، حتى في العاده ما كنسدهاش كنخليها غير بحال ما هكا كتجي حسن بحال ما هكا. قلت لكم في المقدمه ديال الفيديو غادي نوريكم السلعه اللي قلت لكم. غادي نخلي نفس هاد الجاكيطه هادي اللي قلت لكم انا احسن حاجه لو كنت غادي نختار غير حاجه وحده غنختار هاد السروال هذا اللي فيه لاستيك، حتى هو غنوري لكم مهزوز يعني في العلاقه حيت بغيتكم متعمده تشوفوا الحوايج كيفاش كيبانوا معلقين كيفاش كيتقيسوا. انا لكم هذا كيجي بحال ما هكا كما هو بحال مفصل ما فيش لاستيك. هو مع ديك شويه طويله واخا وعدتكم ما غاديش نغير الجاكيت غير بغيت باش تشوفوا كيفاش كيجي ديك الكحل مع السروال الكحل جي تا هو زوين بزاف.
نقيس مع حتى هذا اللي فيه لاستيك. هذا فيه لاستيك مثلا، ولكن كيبان لكم بلي ما فيش هذاك التنيات اللي تيكونوا في الاخرين، فغادي يجيكم حتى هو لاصق من هنا، غادي تشوفوا لاصق، ولكن غنقيسو نوري لكم. هذا هو اللي كان فيه هذاك شويه البريو، هو الثوب ديالو زوين، كيفكر في واحد السداد كانوا شحال هادي في المغرب زمانين، فيه بحال السلك شويه بزاف. نوريكم اللون كيجي مزيان الا كنشوفوا القميجه طويله، هو كما قلت لكم بحال الصرايه، ما كاينش شي فرق، غير الوسطه فيه واحد الفتحه هنا. انا غنشوفكم هكا مع الجاكيت هادي اللي لكم شويه قصيره هي في الاول هكذا. هكذا كيجي مع ديك الجاكيت اللي قلت لكم شويه متوازنه فيهم اكثر، اللي كتعجبني لو اختارت غير وحده مثلا. تقدروا ديروا هكا شي حاجه من الفوق ملونه، ولا هذه ديال الحرير على فكره من احسن القميجات اللي عندي، وكنرجع على اللور كنشري منهم بزاف بلاصه ما نبقى مقابله شي اثواب اخرين. كما قلت لكم ما كنكونوش كنعرفوا بزاف، اول مره كناخذوا شي حوايجات هكا. فالمهم كيفاش خليتو شي لون هكذا الكحل الاسود الابيض، كتقدروا توزيو ولا ديروا شي لون هكذا من الفوق، ما كيجيش معلق بزاف، خاصه حذاري من الزيف. كما قلت لكم اللون ماشي حاجه تو ماتش. البنات هذا هو اللي وريتكم في الاول، قلت لكم هادو تيجيو عراض خاصه اللي عندهم هاد لاستيك هنا، وكتقدروا شويه تهزوا شويه القميجه هنا. على فكره هذه عريضه من هنا ماشي لاصقه، واخا يمكن ما كتبانش في الكاميرا ولكن راه عريضه، وكيجي زوين مع هذا، كيفتح شويه اللون مع البيض هكا. لكم كيفاش كيعجبكم، يعني كيف ما كتشوفوا كيبقى كله زوين مزيان. كما قلت لكم انا كنقنع ما كنبغيش نوريكم هذاك الشيء غير من القدام وماشي وصافي، كنعطيكم نصائح اللي يكونوا عمليين، واللوك اللي تستعملوا بمعنى الكلمه، يعني كيبقى كما كتشوفوا حتى من اللور ومن الطلوع. الا بغيتو تخليوه هكذا الفوق Did I sleep away the day cause I was tired? Or did I get tired cause I slept too much? Slept too much. ملي كنلبسو انا كنبقى تلمسي عطيتهم حيتكم ما كتصورش. كما قلت لكم ما عرفتش هذا واش على حساب الخدمه نتوما اللي كتمشيو ليها، ولكن حتى خارجين ولا غادي لشي بلاصه كيقدر شي زوين كيجي زوين، فهمتي حتى هو زوين. الا كنتو كتقدروا تلبسوا بحال هادو. We go up and down, we go up and down on this roller coaster ride, roller coaster ride. We fall back sometimes, we fall back sometimes. ولا بغيتو حتى هو تخليوه الفوق، بغيتو تهبطوا هادي بحال هكا، نتوما كيما قلت لكم على حساب شنو كيعجبكم. وكيما قلت لكم غالبا شفتوا من هذيك الجاكيت شويه اللي خدمه هكا كحله، ودرتو شي حاجه اخرى كتغير لكم الستايل ديالكم. اما هذا البنات بدون تعليق كما كتشوفوا، هو ماشي شي حاجه ماشي شي جوده، انا خديته غير باش نجرب هكذا، لقيته تمام مناسب ناخذو علاش لا. ولكن كما كتشوفوا اكبر غلطه درتها هو دار لي واحد الكتاف ما نقولش لكم كيفاش انا ما عنديش اصلا، كبرني دارني ما حدش ما كيتصورش، وحتى الشعر ديالو يعني ما عرفت انا فاش خديته واحد غلط درتو غنقولوا لكم. اخترت لا طاي اصلا اللي هي كبيره عليا، كانوا بقاو جوج،
و هذه اكس ال. ما غنى على انا كنت تما فهادو كنت لابسه الاس، كنت كنلبس الام. هذه اكس ال. المشكله قلت انا غادي نلبس تحته. والمهم هذا ما كنصحكمش تختاروهم عراض لحقاش هما ديجا تيكونوا غلاظ وكبار، يعني ما غاديش يلصقوا لكم على لحمكم كيف ما كان الحال. فانا اختو قلت ما بغيتوش تجي حدا قدو مزايره عليا، وقلت نقدر نلبس حتى شي حاجه، ولكن كنصحكم تاخذوه لا طاي ديالكم حيت هما ديال الشعر تيكونوا ديجا هكا مستحيل يلصقوا عليكم، فكبار كما قلت انا ما بغيتش يجيني لاصق، ولكن غلط. لو كان ممكن نرجع المهم نختار مره اخرى ما نديرش هذا. ولكن كما قلت ما تاخذش دار شي حاجه زوينه بزاف وغاليه في الاول حتى يكونوا باش ما تشوفش كيكون مقتنع بهذا الشكل هذا. فالمهم تقدر ياخذ منكم شويه ديال الوقت باش تستايليو. البيض هذا من الفوق كيجي طويل مطلوق زوين. الا باش هرسو شويه من داك الكحل كتقدر تلبسو حتى بحال هذا. هذا هو اللون اللي وريتكم حتى هو من قبل، كيجي زوين هذا اللون هذا سواء مع الكحل قميجه كحله اولا بيضه. انا لبستها في الكحل هكذا كيجي زوين. هادشي اللي كيلزم كديروا شي فيلين مزيان. الزيف هذا طلع لي الخوخ ولا راسو الزيف.